السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى يا ربي كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم خوتي غادي نشارك معكم واحد الحريشات لل goûter اولا لشرب الشاي ولا الفطور. كيجيو زوينين، كيجيو على شكل غريبة. المكونات اللي عندنا زلافه ديال السميده، عيني ميزاني، نقدر غادي نزيد الا ما كانتش يعني غادي الا احتاجيت غادي نزيد. عندنا كاس ديال السنيده، عندنا كاس ديال البرتقال ما عامرش، عندنا كاس ديال الزيت ما عامرش، عندي جوج معالق ديال الزنجلان، وعندي جوج معالق ديال الكوك، وعندي واحد البرتقاله غادي نحكها، عندي كاس ديال دانون، عندي جوج بيضات، عندي خمارة وفانيليا، وعندي le goût ديال البرتقال. دابا ان شاء الله غادي ندوزو ناخذ واحد ال bol، غادي نحك هذيك البرتقاله ديالي، البرتقاله او الليمونه، غادي نحكها مزيان تيعطي le goût ديال هذاك البرتقال مع الحريشه كيجي زوين. غادي ندير المكونات اللي عندي، غادي ندير البيض، بعد غادي نزيد عليه السكر حبيبات، السنيده، عفوا الفاني، بعد السكر حبيبات، بعد غادي ندير الجلجلان، الزيت، البرتقال، دانون، بعد غادي ندير هذاك le goût ديال البرتقال، غندير شوية باش يعطينا المذاق. غادي ناخذ الخلاط اليدوي ديال اليدين. هنا عندي السميده، كنقول الا خاصني غادي نعاود نزيد، عندي زلافه ولا خصني غادي نعاود نزيد. دايرة الصوت خارجي خوتي على وداش كاين الصداع. دابا تبارك الله الدراري عطله والضجيج. غادي نخوي الكوك ديالي، هذاك الكوك اخوتي عندي جوج معالق كبار، وهذيك السميده اللي غادي ندخل في هذاك الخليط غادي ندير زلافه ونص، يعني هذيك الزلافه، وغادي ندير واحدة اخرى او جبانيه ونص، كل واحد شنو كيقول ليها. غادي نخلط مزيان اخوتي. دابا الخليط باقي خفيف. غادي نعاود نزيد شوية ديال السميده، تبان لي داكشي خفيف، زدت نص زلافه، خلطت مزيان. صافي دابا غادي ندير الخميره ديالي، ومن بعد نخلط مزيان ونخليها ترتاح شوية. غادي نستمر اخوتي هكذا. هاد الحريشات راهم كيجيو زوينين اخوتي، وكيجيو الشكل ديالهم والمنيطر ديالهم زوين، وهذاك le goût اللي كيكون ديال الكوك وديال الجلجلان راه كيجي رائع، وهذاك الزلجلان راه ما محمرش، و le goût ديك عفوا والكوك من ديك الماركة المزيانه اللي كتكون ميدمه كيعطي واحد المذاق زوين. صافي هنا خوتي خلطت، غادي نجمعها شوية بيديا وغادي نخليها ترتاح، يعني بحال تشرب شوية، تزيد مازال تشرب. هنا كنجرب الخليط واش مزيان واش ما كيلصقش في اليدين. غادي ناخذ واحد الزلافه غندير فيها شوية د الماء وغادي نحطها، وخديت اللاطه ديال الفران درت فيها الورق ديال الطبخ. صافي هنا كنوري غير شوية الماء عندي، كان عندي الزهر غادي يجي احسن، غير الماء باش ما تلصقش يديا. صافي غنستمر اخوتي بحال ما هكذا، ومن بعد غادي ندير فيهم واحد كاوكاو عندي غادي نديرو فيها اللي كان، يمكن لك ديري شكلاط، يمكن لك ديري كركاع اللي كان. صافي غنستمر اخوتي بحال هكذا. الفران عندي راه مشعول، غادي نديرها في الفران وغادي نكمل الخليط ديالي. هنا درت لاطه اخرى، غادي نكمل هذاك الخليط ديالي. غادي نستمر اخوتي. هنا كنجبد الورق ديال الطهي، صافي اخوتي هنا غادي نستمر هذاك الخليط. صافي الحريشه ديالي دابا راها وجدات، غادي نجبدها من الفران. جبدتها ها هي، المنظر ديالها جا غزال ما شاء الله، والريحه يا سلام. كنتمنى خوتي يعجبكم هذا الفيديو، الى عجبكم ما تبخلوش عليا باللايك، راها كتجي في المنظر رائعة خوتي، كتجي بحال شي حليوه، بحال غريبة، المذاق ديالها كيجي رائع مع الكوك والجنجلان والمذاق ديال البرتقال. كنتمنى خوتي يعجبكم هذا الفيديو، الى عجبكم ما تبخلوش عليا بال like وال partage، وبسلامه عليكم اخوتي حتى الفيديو اخر ان شاء الله.